عمليات رياضية على 3 أرقام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا علي جميل، وأنت دلوقتي بتتفرج على قناة طيور الجنة التعليمية، الجزء الخاص بمهارات تعليم الرياضيات. النهاردة بقى هناخده 3 حاجات. أول حاجة إزاي نقرأ 3 أرقام. تاني حاجة عمليات على 3 أرقام، ماشي، والجمع والطرح ل3 أرقام مع رقم واحد. يلا بينا نبدأ. جاهز؟ يلا بينا. ماشي. الزاوية أول حاجة ناخد 3 أرقام. بس أول حاجة قبل ما ناخد ال3 أرقام ما تنساش تعمل لايك للفيديو بسرعة. أنت لسه ما عملتش لايك للفيديو، بسرعة اعمل لايك واشترك كده وفعل زر الجرس وشير لزمايلك. أنت طب مش هنشرب. طب يلا. قراءة 3 أرقام. إزاي نقرأ 3 أرقام؟ أول حاجة، تمام، أستاذ علي عامل لك أنشودة جميلة بقى، بتقول لك إيه؟ بص بص بص، شمال يمين النص. يبقى نقرا 3 أرقام ازاي؟ شمال يمين النص. ازاي يا استاذ علي؟ بص كده يلا معايا، وهنعمل لك الطريقه ديت وخليك مركز قوي. بسم الله. شمال يمين النص، شمال يمين النص. نقرا تاني، او الرقم الشمال وبعدين الرقم اليمين وبعدين الرقم اللي فين؟ اللي في النص. هنقول ايه؟ اقرا يلا معايا كده. 314. دي على بعضها كام؟ 14. دي كام؟ 14. عارف 12 فاكرها؟ لو ما سمعتش الفيديو ده ارجع اسمع قراءة رقمين. تمام؟ يبقى 314. ليه قلت عليه 300؟ عشان قدامها رقمين بشيلها واحط مكانهم صفرين، يبقى 300. وديت بنقول عليها 14، حافظها. يبقى 314 اسمها كام؟ 314. يلا. 167. 167. 137. 139. 139. 134. 134. اقرا يلا ده انت كده. شمال يمين النص. 493. 400 وكام؟ 15. 415. 458. 768. 326. يلا. 185. 964. 687. 388. 777. اقرا يلا الارقام كلها كده مره واحده. جاهز؟ 314. 167. 139. 134. 493. 415. 458. 768. 326. 185. 964. اقرا معايا. بنقرا ليه؟ اقرا معايا بسرعه. 687. 388. 777. الارقام دي تقراها وبعد كده ما تصورها ماما تعمل لك صح على الرقم اللي تقراه صح تاني. صوره كده سكرين شوت الشاشه، وبعد كده تيجي صح على الرقم اللي تقراه صح. تمام؟ في الاخر يا ماما لو قرا عمودين كاملين صح ياخد جايزه. يلا نكمل. يلا. دلوقتي هناخد حاجة اسمها الصيغة الممتدة. ايه الصيغة الممتدة دي يا استاذ علي؟ بص معايا. الصيغة الممتدة هناخد الرقم ده 154 هيساوي كام؟ هنقسم كل خانة لوحدها، الأربعة لوحدها، ودي 50 احطها لوحدها، زائد ال100 احطها لوحدها. ايه ده يا استاذ علي؟ يعني همسك الرقم 154. 154 يبقى الأربعة لوحدها، ال50 لوحدها، ال100 لوحدها. ليه؟ قال لي اصل دي اسمها خانة الآحاد، ودي خانة العشرات عاوز الصفر بتاع العشر، ودي خانة المئات عاوز الصفرين بتوع المية. تاني، أحاد عشرات مئات، أحاد عشرات مئات، أحاد واحد مش عاوز أي صفار. عشرات العشرة لها صفر أهو، يبقى 50 60 70 وهكذا. المية لها صفرين يبقى 200 300 400 وهكذا لغاية 900. تمام؟ حلو قوي. دي اسمها الصيغة ايه؟ الممتدة. يعني ايه يا استاذ علي لما يجي لي سؤال ويقول لي حول الى صيغه ممتده؟ 154 اقول له بتساوي 100 زائد 4 زائد 50. اكتبها زي ما انا كاتبها كده وقولها زي ما بقول. 100 زائد 4 زائد 50.
احط الاتنين زائد واكتب كده 154. تمام. طب يلا حل ده لوحدك كده. 386 بتساوي حل يلا وريني الاجابه. حليت؟ يلا شوف اجابتك. ادي الستة في الاحاد زائد 80 زائد 300، يبقى هنقولها ايه؟ 386 بيساوي 300 زائد 6 زائد 80. 300 زائد 6 زائد ايه؟ 80. واحد يقول لي 6 زائد 80 زائد 300، اقول له قول زي ما تقول، المهم اللي انت توزعهم صح. بس الطريقه ديت اسهل في التحويل. يعني ايه اسهل؟ يعني يجي قايل كده 386 بتساوي 300 زائد 6 زائد 80. اسهل ما نقول بتساوي 6 زائد 80 زائد 300 فتلخبط ايه نفسك. عرفت الصيغه الممتده؟ يعني الصيغه الممتده تمسك الرقم وتمده، تفرده، تعمله لو هو رقمين تعمله خانتين، رقم زائد رقم، احاد زائد عشرات. لو هو 3 تعمله 3، واحد من غير صفار، التاني بصفر واحد بتاع العشرات، التالت بصفرين بتاع الايه المئات. يلا حل بقى انت السؤال ده. تمام كده؟ خش في النجوم دي. يلا بينا، يلا بينا. بص بقى، ايه ده يا استاذ علي؟ صل من الف ما يناسب باء في الصيغه الممتده. السؤال الاولاني بيقول لي كام؟ 436. وقف الفيديو وحل، وبعد ما تحل شوف اجابتك معايا. جاهز؟ يلا ابدأ الحل. احنا دلوقتي بعد ما هتحل هتشوف الاجابة. يلا بينا نشوف. 436 فين هنا اللي في المئات 400 قدامه صفرين، او في الاحاد بادئ بستة؟ فين الستة؟ اهو. تمام، يبقى 436 بتساوي 400 زائد 6 زائد ايه؟ 30. تمام، نوصلها. يلا 879 يلا بتساوي 800 زائد 9 زائد 70. مين اللي بادئ بتسعة؟ اهو 9 هو ده. تمام، يبقى 879. اللي بعده 593. مين اللي بادئ بتلاتة؟ اهو. تمام، وال500 يبقى 593، يبقى 500 زائد 3 زائد 90. مظبوط. 354. فين اللي بادئ باربعة؟ 4 اهو، يبقى بتساوي اهي 300 زائد 4 زائد 50. حليت كده تاخد جايزة، يبقى انت ولد كده وانت بنت كده. يلا بينا. 131. ايه اللي انا عاوزه يا استاذ علي؟ عاوزين نجمع. يعني ايه نجمع؟ نزود يا استاذ علي. طب يلا بينا نجمع. يلا بينا بسم الله. ال 131 زائد 5 هطلع ايدك 5 هتساوي كام؟ يلا هنطلع ايدي 5 وهنزود 131. احطها فين؟ في دماغي وازود بقى 131. 132 133 134 135 136. يبقى الإجابة كام؟ 136. يلا اجمع 144 زائد 3. يلا طلع على ايدك 3 وحط ال 144 في دماغك وزود 145 146 147. يبقى بتساوي كام؟ 147. شاطر. يلا حل دي بقى انت لوحدك. جاهز؟ ابدأ. اجمع 100 ادي 444. كام؟ 444. 3 4 زائد 6 بتساوي. يلا حل بقى في كراستك وشوف الحل. يلا جاهز؟ هنطلع على ايدي 6. يلا 444 445 446 447 448 449 450. يبقى كام الإجابة؟ 450. شطار يا أولاد طيور الجنة. شفت أولاد طيور الجنة الشطار اللي بيحلوا معايا كل حصة على فكرة؟ دول شطار خالص، الله ينور عليكم. تمام. يلا بينا نكمل. اجمع 645. دول 645. كام؟ 645 زائد 4 بتساوي. يلا طلع ايدك 4 حط في دماغك 645. قول يلا 646 647 648 649 649. شفت الإجابة؟ 649. شاطر. يلا ايه ده يا أستاذ علي؟ ده الفراشات الجميلة دي هنطرح منها. يعني نطرح دي نقص. أستاذ علي فات علمني 7 علامات، فاكر؟ طيب حلو قوي. ماشي، زائد ازود بيها وناقص انقص بيها. يلا 145 ناقص 4 بتساوي. طلع 145 حطهم في دماغك وطلع ايدك 4
هننقص وننقص في دماغي، يعني هنعد لورا، نعد الايه لورا. يعني انا كنت بقول 9، فاكر لما كنا بنقول 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0؟ ايوه انا عاوزك بقى تعمل كده. 145 طلع لك 4. يلا يلا هنطير بقى، هنطير من اللي معايا، هنطرح يعني هنسيب، هنحذف، هنقوم بالحذف، مش عاوزين الفراشات دي هطيرها، هتمشي من عندي. يلا 145 هيمشي منهم كام فراشة؟ 4. يلا نطيروهم. يلا 145 ها، 144 143 142 101 وايه و40. يبقى الناتج كام؟ 141. الفراشات الاربعه طاروا. عرفت الحل؟ يلا حل بقى انت دي. بعد ما تحل تبقى انت فعلا في طيور الايه الجنه. 168 ناقص 4 ناقص كام؟ 4. يلا بتساوي، طلع ايدك 4. 168 طير الفراشات، ها طلع ايدك 4 وعد لورا. ها 168 ها 167 166 165 104 وايه و60. شطار يا حبايبي يا حلوين. ايه ده يا استاذ علي؟ احنا بقى هنطرح بقى ماشي ونجمع ونوصل. وقف الفيديو حل، وبعد ما تحل يلا بينا نشوف اجابتنا صح ولا غلط. معلش الفيديو دسم ومليان، بس يعني عاوز حد شاطر كده. جاهز؟ يلا بسم الله. كام دي يا استاذ علي؟ 3 10 100 يبقى بتساوي كام؟ 113. فين ال 113 هنا؟ ايوه 113. اوصل دي. طب يلا ها 335 يبقى 335. فين ال 335؟ ايوه اهي 335. طيب ها قال لي 600 وادي 47، ادي 647. يلا اخر حاجه ها شفتهم؟ طب انا هحذف. يلا يلا ابدأ كده حل تاني. ها قول اول حاجة فين؟ ها اللي فاكر؟ ايوه 113. ها مين فاكر؟ 335. شاطر. ها دي ها 647. شاطر. دي كام؟ ايوه 155. هناخدوا منهم 5. هناخدوا منهم كام؟ 5. شيل ال5 وحط مكانها الصفر يبقى 100 وايه و50. احسن حبايبي الحلوين، بشكركم. سؤال الحلقة، مين جاهز؟ عدد مكون من 3 أرقام، الأول ضعف التاني يعني قده مرتين، والتاني ضعف التالت يعني قده كمان مرتين، مجموعهم 14. يبقى الرقم ايه؟ مع ماما كده وبابا خليهم يساعدوك بس ما يجاوبولكش. تمام؟ ولو عرفت الإجابة اكتبها تحت في الايه في التعليقات. بنشكركم يا حبايبي الحلوين. ما تنسوش اللايك الجميل للفيديو، اشترك في الايه في القناة، وفعل زر الايه الجرس، وما تنساش تشارك الفيديو مع زمايلك. كان معكم استاذ علي جميل، قناة طيور الجنة التعليمية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.